صيحهم ذولا، صيحهم، صيحهم ذولا. تعال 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 استاذي. صيحهم صيحهم، تعال. شنو الموضوع؟ شنو الموضوع هسه؟ انتم وين جايين؟ والله جايين من الشغل والموطور عطل. اشتغل مع عماله؟ والله. اشتغلت اليوم؟ اه والله ما اشتغلنا، شد على المطار. يومياتكم؟ والله 25. اعطيكم يومياتكم، ترجعون للبيت تنامون، okay؟ الله يوفقك، بارك الله فيك، الله يوفقك، يلا. شوف المطر، هاك عندي، قامت تمطر عليكم، هاك روح ارجع نام يلا. ها قامت تمطر عليكم، روح ارجع نام يلا. صعدوا الموتور بالسياره، صعدوا الموتور بالسياره، صعدوا الموتور. هنا انا جبته، خليه يصلحوه هنا يم هذا المصلح، خل نزله. شلونك حبيبي؟ حبيبي الغالي. هذا الموتور عطلان يم الجماعه، بس شوف ايش قد يكلف تصليح، ايش بيه؟ الموتور ايش بيه؟ المطار شغله. شغله بالله ايش بيه؟ ولا نارية قطعت. هذا المدلة ملف. ملف كامل؟ اي ملف كامل. يعني ايش قد يكلف؟